استهانوا استهانوا وقعدوا يتريقوا وقعدوا يقول لك الاهلي هيهبط واحنا لازم نشجع الاهلي عشان ده نادي جماهيري ما ينفعش ينزل للدرجه التانية. دلوقتي جدول الترتيب متساوي مع النقاط. مركز اول نادي المصري ب 18 بونت، مركز تاني نادي الزمالك اللي كان متصدر ب 18 نقطة، مركز تالت النادي الاهلي ب 18 نقطة. فارق لقاء، كل واحد لعب 10 ماتشات واحنا لاعبين 9 ومتساويين معاكم في النقط. ده يا ابن النادي الاهلي، ده النادي الاهلي. لما حد بيوقفني في الشارع ويشوفني لابس فانيلة الاهلي يقول لي انت بتشجع النادي ليه؟ بشجعه عشان ده النادي ده. محدش بيعرف يعمل الكلام ده غير النادي ده، محدش بيعرف يعمل كده غير النادي ده، محدش بيعرف يعمل اللي انت بتشوفه ده غير النادي الاهلي. النادي الاهلي قادر يعود مهما كانت الانكسارات، مهما كانت الهزايم، بيرجع عشان خاطر الجمهور. ايا كان مين اللي في الفرقة بيلعبوا 11 راجل عشان في ملايين بتشجعهم رجالة. النهاردة جمهور نادي الزمالك ما شفناهوش يعني جاي يآزر فرقته وسنظل اوفياء معاكم وفي ظهركم وعلى الحلوة والمرة. النهاردة الجمهور خالي تماما، المدرج خالي تماما من الجمهور، عكس النادي الاهلي اللي كان بيخسر بيخسر وبيفقد نقط وتلاقي الجمهور حاضر وبيأزر الفرقة. عشان كده احنا فارقين كتير. دي لازم مقدمة الفيديو النهاردة، كان لازم الكلمتين دول يتقالوا عشان في ناس زملكاوية. بس انا اصلا انا عارف اللي هيجي يوم الايام يعني بداية الدوري كانت سيئة، بس عارف اللي هيجي الوقت اللي هقول فيه الكلام ده في الفيديو ده. عارف عشان انا واثق في النادي اللي انا بشجعه. النادي الاهلي النهاردة بيكسب 4-2 كهربة اسماعيلية في لقاء امتعنا هجوميا، عشان كهربة الاسماعيلية دفاعها ضئيل مش عشان احنا جامدين. طيب وورانا اخطاء كتير قوي. طب يا زرزور انت مبسوط من الماتش؟ انا مبسوط من نتيجة الماتش، بس في حاجات في الماتش مش بسطاني. تعالى، النادي الاهلي تقدم على كهربة اسماعيلية بهدف من عرضية اسيست الباك رايت العظيم محمد هاني، عشان الباك ليفت هو اللي يسجل الهدف. كوكا برجله اليمين حطها في زاوية حلوة، هدف حلو من لاعب احنا اللي عملناه. من بعد ماتش الزمالك، بعد ما الجمهور شجع كوكا وقال طلعوا من جيبك يا كوكا، كوكا الناس مقلوبة في السبتية عشان كوكا مخبي ألفنا في جيبه. الكلام ده أعاد كوكا من الموت. الكلام ده عشان كده انت شفت كوكا النهاردة حلو، عشان كده كوكا سجل الهدف ده. طيب بعديها سجلنا الهدف التاني والدنيا جميلة. طب الاهلي حلو هجوميا عشان بيلعب على الاطراف. خدت بالك النهاردة ان الهدف الاول جاي من عرضية والهدف التاني جاي من عرضية اللي عملها زيزو من كورنر وسجلها ياسين مرعي. الهدف التالت جاي برضو من عرضية زيزو عملها ردت محمد شريف حطها. فانت لعبك على الاطراف النهاردة عشان كهربة اسماعيلية دفاعها ضئيل، فانت عرفت تخترق الاطراف فعرفت تسجل. لكن لما بتيجي تلعب على فرقة متقفل دفاعيا ما بتدكش مساحة زي غزل المحلة مثلا او زي انبي، فانت مش عارف تخترق، فانت بتبقى ضئيل، فانت متكتف. ليه؟ ما انت بتلعب على الاطراف. ليه؟ عشان معاك ونجات حلوة، شمالك بن شرقي، يمينك زيزو، فانت لازم تلعب على الاطراف. انا معاك في دي. عشان كده النهارده سجلت هدف واثنين وثلاثة عشان بتلعب على الاطراف. هتقول لي هدف زيزو كان من كورنر، طب ما هو الكورنر جه بسبب لعبك على الاطراف. فانت لعبك على الاطراف عملت خطورة على كهربة اسماعيلية. بس انا عايزك في الماتشات اللي فيها تقفيل انت مش هتعرف تلعب على الاطراف. انت تلعب على الاطراف هتلاقي 7 تنفار في ال18 لابسين ازرق مثلا زي غزل المحل، 17 واحد واقف في ال18. فانت هترفع لمين؟ نص الفرقة جوه الصندوق خصمك، يعني نص اللعيبة اللي في الصندوق هي الفرقة اللي انت بتلعبها. فانت صعب اوي تخترق من الاطراف. عشان كده لما تيجي تلعب ماتش فرقة قدامك مقفلة انت ما بتعرفش تهاجم
وبيبقى شكلك عرة، عشان انت عارف اندية الدوري المصري بتدافع ازاي على عبد العال والناس حلمي طولان والناس دي، فانت بتبقى متكتف قدامه. انت النهارده ظهرت عشان دفاع كهربة اسماعيلية، مش الفرقة اللي تخوفك دفاعيا، فمعرفتش تدافع قدامك، فلبس الجون واتنين وتلاتة واربعة. انت تلبس جونين ليه؟ عشان انت زيك زي دفاع كهربة اسماعيلية. الجون الاولاني اللي دخل فينا محمد هاني، يا عم الحلو ما بيكملش، يا عم انا نفسي اتبسط بيك، عملت اسيست والدنيا جميلة وعامل ماتش حلو، بس الجون ده بسببك. انت عمال تحلق على الواد بقالك نص ساعة، عمال تحلق. طب ايه؟ والواد ياخدك يمين تروح معاه يمين، طب هتضغط امتى يا هاني؟ خدك شمال قمت برضو مش عايز تضغط، خدك يمين قام واخدك شمال تاني مش عايز تضغط، فالواد لازم يرفع. ما هو انت ما الواد مخضوض منك، عمال يقول ايه ده؟ الواد بروح يمين الاقيه جاي معايا، اروح شمال الاقيه جاي معايا، الواد ده مش هيضغط عليا، انا هرفع. الواد رافع عشان تلاقي كوكا سايب اصلا الواد وبيكهام مغطي الاوفسايد والدنيا لايصه، دفاعك لايص مايص خايص، وباكاتك يا ابني انا عمري ما هطلع اشيب بالباكات دي. لو عملوا لي ايه؟ انت لو لعبت فرقه زي الترجي ولا الوداد معاها ونجات تقيله زي ونجاتك هتتمرجح، اقسم بالله هتتمرجح وهتلبس جو يا جدعان. وربنا يا جدعان انا باصص نظره مستقبليه، دفاعنا بباكاتنا خرا، لبسنا جولين من كهربة اسماعيلية. تخيل لما تروح تلعب الترجي في رادس، تروح تلعب الوداد، تروح تلعب صن داونز الساعة 3:30 الاسترالي الصبح والشمس، انت هتعمل ايه؟ اقسم بدين الله لو ما جبنا باكات او سرد باكات هنبقى موسم اكتر موسم الاهلي يلبس فيه اهداف في حياته، اكتر موسم هيلبس فيه اهداف. انت بص محمد هاني عمال يحلق ازاي، طيب اترفعت، كوكا حاطط ايده ورا جيبه مسلم نفسه زي نصر الدسوقي في اخر حلقه، حاطط ايده ورا جيبه خايف يجي بيلين. طب اضغط يا ابني، ما هو هيجي جون، ما هو انت حاطط ايدك ورا جيبك او ورا ظهرك خايف يجي بيلين، ما هو هيجي جون، ما هو ده اوسخ من البيلين. اضغط وافرد ايدك بقى يمكن البيلين يتصد طالما انت بقى مسلم كده. يا جدعان الكرة سهله، مصعبينها ليه؟ كرة القدم خلقت للمتعة. انتوا عملتوا فيها حاجات اقول ايه بس، اقسم بدين الله انا يا جدعان انا قاعد ورا الشاشة بتفرج بقول ايه ده، يا نهار اسود ومنيل. هذه هي كرة القدم التي تلعب في المستطيل الاخضر في 90 دقيقة يا جدعان. انا اتهطلت اقسم بالله اتهطلت. بيكهام يا جدعان، يا بيكهام لازم اللي رجع بيكهام من فترة الاعارة عشان يروح معانا كاس العالم المسؤول عن القرار ده يتعدم. يعمل ايه زرزور؟ يتعدم. الواد مغطي الاوفسايد، الواد مش فاهم اي حاجة في اي حاجة. طب نروح للجون التاني يا حبيب قلب الزرزور. الجون التاني كورة ليصة ميصة مرفوعة في الهوا، تنزل بيو تش بوم تطلع برا ال18، الاقي لاعب لابس اصفر بيستلم وبيسند وبيمشي حبة، بعد كده بيقف بيقول يا لو شوت الكورة دي وجات جون، يقوم شايطها تقوم جاية جون. بعد ما الواد يجيب الجون يقول ايه ده، وانا ليه مفيش حد ضغط عليا؟ ولا ده برنامج الصدمة؟ ولا انتوا بتصوروا هنا افلام ولا ايه؟ ده انا استلمت وسندت وزقيت الكرة شوية وفكرت اشوطها ولا ارفع، قلت لا اشوطها وشطها وجات جون ومحدش ضغط عليا. في ايه؟ هو عشان عيد ميلادي النهاردة اللاعب استلم ووقف وسند وشاط ومحدش دخل قال له يا ابني انت جاي فين ولا نبعتلك لوكيشن انت تايه؟ محدش فاهم حاجة، محدش فاهم اي حاجة. اللاعب استلم سند زق الكرة شوية وشاط ومحدش ضغط قال له انت بتعمل ايه يا ابني، ولا انت جاي منين، ولا انت اسمك ايه حتى، ولا حد شخط فيه حتى يعني مثلا حد بعيد عنه كده ولا ما تشوتش، محدش عمل كده حتى، ده محدش حتى شخط فيه ولا حتى ايه يا جدعان.
يا جدعان الحاجات دي بتفرق، يا جدعان الحاجات دي بتفرق. واحد يقول لي زرزور احنا كسبنا، انت ناكد قلبك ليه؟ ناكد قلبي عشان انا باصص للي جاي، باصص للي جاي. لما فريق عنده 8 بونت في اخر الدوري يلبسك جونين يبقى انت دفاعك خربان. واضحه، واضحه جدا. لبست جونين دفاعك خربان، سجلت عشان دفاع الفرقه اللي قدام. انت مش انت جامد، انت عشان بتلعب على اطراف، فالفرقه اللي قدامك فاضيه دفاعيا، فانت نجحت خطتك. بس مش كل ماتش العب على الاطراف، عشان في ماتشات مش هتعرف تلعب على الاطراف، في ماتشات مش هتعرف تلعب على الاطراف. لعبت النهارده كويس، ذاكرت كهربا كويس، قدرت تفرض سيطرتها عليك وتفرض هجماتك بتاعتك عليها، تمام. بس في ماتشات مش كل الماتشات ينفع معاها اللعب على الاطراف. دفاعك فيه مشكلة، نجحت النهاردة، ركبت الدوري. ده النادي الاهلي اللي جاي لازم نبص له، اللي جاي زي بطولة افريقيا، اللي جاي زي الماتشات اللي جاية، لازم نبص للكلام ده، لازم نحل مشاكلنا دلوقتي عشان نعرف نكسب في اللي جاي. كان معك الزرزور، والى اللقاء يا حبيب قلب الزرزور.